بلا بيض وبلا فران. على ما توجدي الصينية ديال اتاي ديالك كتكون حتى هي واجدة. هذه هي الوصفة السحريه اللي كتنفعني مع ضياف الغفلة، والنهار اللي ما كيكون فيا ما يوقف بزاف في الكوزينة، كتجي رائعة ولذيذه بزاف، ضروري تجربوها. تبعوا معايا الطريقة. اول حاجة كناخذ جوج كيسان ديال السميده رقيقه الخاصة بالبسبوسه والحرشه، كنضيف عليهم نص كاس ديال الزيت، واحد ال sachet ديال ال vanille ومعلقة كبيرة ديال السكر، وضيفوا حتى واحد الرشيشه ديال الملح. انا نسيتها في هذه المرحلة، حتى من بعد عاد تفكرتها وضفتها. صافي، وكتمزجوا المكونات ديالكم مزيان وكتبسبسوا ديك السميده حتى كتلبس كاملة بالزيت. من بعد كنضيف معلقه كبيرة ديال المربى وواحد الفرماجه مثلثة. بالنسبة للمربى كتستعملوا اي نوع كان متوفر عندكم، انا درت ديال الماندرين، راني شاركت معكم الوصفة في الفيديو السابق. صافي، كنمزج هاد المكونات هادو مزيان. من بعد كنضيف نص معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الخبز وخماره واحدة ديال الحلوة من فئة 8 غرام، وكنضيف جوج كيسان ديال الحليب اللي يكون دافي. صافي، غادي نخلط هاد المكونات مزيان مع بعضياتهم وغادي نحتفظ بهم جانبا باش هذيك السميده كتشرب غير واحد 5 ديال الدقائق، على ما نوجدوا المقيله ديالنا ونرجعوا للخليط. هنايا كتاخذوا مقيله اللي تكون ما كتلصقش، كدهنوها بالزبده وغادي ندير لها واحد الرشيشه خفيفة ديال السميده. من طبيعة الحال السميده اللي خدمت بها الخليط، السميده اللي كتكون خاصة بالحرشه وبالبسبوسه. صافي، وكنجيب هذاك الخليط اللي كيكون تشرب، شوفوا ليا القوام ديالو كيفاش كيكون، يعني ما كنخليش مده طويلة، كيف قلت لكم ما بين 3 و 5 ديال الدقائق على ما نوجد المقله ديالي فقط. كيكون القوام ديالو عقاد وفي نفس الوقت كيكون باقي سائل. صافي، كنوزعو في ديك المقيله وكنغطي عليها وكنحطها على نار اللي كتكون مهيله بحال الشميعه. كنخليها تقريبا 10 ديال الدقائق، 15 دقيقه، حتى كيبانوا لي هاد الجوانب بانهم بداو كيتحمروا. هنا حليتها هكا من الجوانب واحد شوية وقلبتها من الوسط، لقيتها ما ناشفاش، باقية شوية سائله، فغادي ندير ليها واحد الرشيشه ديال السميده وغادي نستعمل ورق الطهي عاد غادي نقلبها باش ما كيتخسرش ليا الشكل ديالها. الا قلبتوها ولقيتوها بلي نشفات من الوجه ديالها، فكديروا غير رشيشه ديال السميده وكتقلبوها مباشرة في اي طبق كان متوفر عندكم، الشكل ديالها راه كيبقى زوين. صافي، هنا غادي نخليها كتكمل التحمار ديالها من الجهة الثانية. شوفوا لي ما شاء الله على اللوين اللي كيجي فيها، كيجي واحد اللون موحد ورائع بزاف. غير النار تكون مهيله باش ما كتخطفش وما كتحرقش وكطيب على خاطر خاطرها. صافي، بعد ما كطيب ليا من الجهة الثانية كنقدمها، دهنتها بالمربى. انا استعملت في هذه الوصفة هذه مربى الماندرين، راني شاركت معكم الوصفة في الفيديوهات السابقة. الصراحة كيجي غزال ولذيذ بزاف، تقدروا تعوضوه باي نوع اخر ديال المربى، يعني تقدروا تستعملوا ديال المشماش او ديال الخوخ اللي متوفر عندكم. اهم حاجة ما ديروش هذاك المربى اللي كيكون مطحون باش كتحصلوا هكا على دوك القطع ديال الفواكه في وسط من الحريشه ديالكم. يعني شوفوا لي راه كيبان دوك القطع ديال الماندرين صغيورين لانني ما طحنتوش، وشوفوا لي الهشاشه ديال هاد الحريشه هادي كيفاش كتجي. هاد الحرشه هادي مختلفة على اي حرشه جربناها من قبل، لانها ما كتكونش مالحة حلوة، يعني درنا فيها كمية مهمة ديال السكر، ال vanille، المربى، كتجي حريشه حلوة في المقله ساهله وسريعة. البنات اللي بغاوها مالحة ينقصوا من السكر ويزيدوا الكمية ديال الملحة. انا بالنسبة لي درت غير قبيصه صغيرة لتحسين الذوق فقط. هاد الوصفة ضروري تسجلوها عندكم، غادي تنفعكم مع ضياف الغفلة ومع وليداتكم في الفطور وال goûter. والى اللقاء.